السلام عليكم ورحمة الله. خويا مروان، عرفتينا هاد 10 ايام الاواخر الناس كيتعبدوا فيها، حنا عطينا الحلقات، ماشي مشكل، الناس يتولعوا معنا. كما كتشوف اخويا، حنا مع الولاعه. اش غادي نقول لك؟ صراحة المستقبل ديالي في ال domaine ديال الحيوانات en général، كما قلت لكم هذيك النهار، كنتمناو والله نديروا واحد الارض كبيره، مساحة تكون كبيره، وندير بحال كما قلت درين village، ندير واحد بحال تقول ferme ouverte، يجيو العائلات، الناس يجيو لحد يشوفوا الطبيعه، يتغداو، يفطروا. هذاك الشيء اللي كندير نبارطاجيه مع الناس، يوليو يجيو الناس بحال يجي العروبيه، بحال يجي عائلتهم، يلقاو الناس تلقى مثلا مرة كتحلب بقرة هنا، تلقى مثلا وحده كدير الخبز هنا، يعني ياكلوا حاجة طبيعية وفي نفس الوقت كيرتاحوا بحال جايين لدارهم. وان شاء الله غادي نسميها خيمتكم، يعني بحال خيمتكم هي دار. نتمنى الله يسهلنا الله ونوصل داكشي اللي بغيت، وهادشي اللي كان الانسان اللي كيطمح لشي حاجة راه كيوصل ليها. هادشي اللي كاين الاخوان، وخلونا الدعوات ديالكم في الكومونتيرات وشوفوا واش الناس باغيين نديروا هادشي ولا لا. دابا الكره عندكم الاخوان. السلام عليكم.